وبتبدأ قصتنا مع شخص بسيط اسمه مهراجة، وبنعرف انه شغال حلاق، ولكن صاحب الشغل دايما مخنوق منه، وده لانه شخص كشري جدا وطول الوقت مقضيها اجازات عشان بس يكون مع عيلته، واللي هي مكونة من زوجته وبنته. واللي بنشوفه هنا في محل الالعاب بيجيب لها لعبة، ولكن في نفس اللحظة بتتغير حياة مهراجة لما بتدخل عربية نقل محملة رز باين في البيت اللي كانت منتظراه فيه مراته وبنته، واللي كان موجود قصاد محل الالعاب. فالدنيا بتسود في وشه بعد فراق الاحبة، ولكن مع مرور الوقت وبعد 13 سنة بنكتشف إن بنته واللي اسمها جوتي لسه عايشة وعايشين سوا في منزل متواضع. ووقتها بنعرف إن حياة مهرجة بتتوقف على 4 حاجات، وهي بيته وشغله وبنته ولكشمي. والمفاجأة إن لكشمي دي هي سلة زبالة، ودي اللي أنقذت بنته في الحادثة، وعشان كده من وقتها هما الاتنين بيقدسوها وبيعاملوها كأنها فرد من الأسرة. ولكن بنته هي الطب فيهم، وبيسمعش لحد لا يهينها ولا يكسرها حتى لو هيجي على نفسه، لدرجة إن في يوم في مدرسة بنته اتهموا بنته إنها حطت الكحول في مشروب ضيافة الريس، وعشان كده كانوا بيفصلوها من المدرسة. ولكن مهرجة كان كله إصرار إن بنته استحالة تعمل كده، لحد ما بالفعل بتثبت براءتها، وطلع إن كان في واحد من زمايلها هو اللي عامل فيها مقلب. وبعد ما صاحب المدرسة عرف رأس المشكلة طردهم كلهم من المكتب، ولكن مهرجة كان له رأي تاني وفضل واقف ورفض يمشي، وطلب من صاحب المدرسة يعتذر لبنته بعد ما شتمها. فالراجل قال له انت شكلك جهبل في دماغك باين، شكلك كده ما تعرفش انت بتتكلم مع مين، ابوك على ابو بنتك وبقت بوليكه كبيره. وجه امن المدرسه كلهم عشان يشدوه ويطلعوه بره، وهو يمين 3 ما انا خارج الا ما تعتذر لها، وده كله باحترام بدون ما يغلط في المدير. وقفش في ماسوره موجوده في المكتب وهو بيقول له اعتذر لها يا سيدي انها بريئه، ولان المدرسه كلها اتلمت ومش قادرين يخرجوه. فالبنت راحت للمدير وهي بتعيط له، وهي بتقول له ابويا مش هيتعب من مكانه لحد ما تعتذر لي، فارجوك تعتذر لي عشان نفضها سيره. وقتها المدير بياخد باله من مهرجة ان من شده ما وقفش في الماسوره بدات الماسوره تتعوج والسقف كان هيقع على دماغهم كلهم. فقال لهم سيبوه الله يخرب بيتكم، وبالفعل اعتذر لبنته. فاخد بنته في حضنه بكل سلام وسابه ومشي. وبعدها بكام يوم بنشوف بنته وهي بتودعه لانها مسافره بره المدينه عشان تحضر معسكر رياضي لمده اسبوع، وقبل ما بتخرج بتوصي على لكشمي وانه يهتم بنظافتها عشان هتكلموا فيديو ونشوفها. وبعد ما بيودع بنته بنتفاجئ انه في نفس اليوم بالليل بنشوفه مغمى عليه على الارض، وواضح كده ان في حد اتهجم عليه. وعلى الجانب التاني بنشوف جودزيلا بشريه وهو داخل مركز لصيانه السيارات، وبينزل في صاحب المكان ضرب على طول، وده لان نضارته الشمسيه اللي كانت موجوده في العربيه اتسرقت من العربيه وهي عندهم في المركز، ومتمسك بها قوي لانها من الممثل اللي بيحبه. والراجل المسكين يحاول يفهمه يمين في شمال مفيش، لحد ما بيوصل واحد عليه غضب ربنا وبنعرف ان اسمه دانا، واتهموا ان اكيد هو اللي سارقها لانه لسه طالع من السجن طازه. فجودزيلا اول ما سمع ان هو اللي سرق نزل فيه ضرب هو كمان، وقبل ما يمشي اداهم فرصه لحد بكره يجيبوا له النضاره والا هيجي يولع فيهم كلهم وفي المكان. ولكن وقتها الواد ده استحلف له، وعلى طول في نفس اليوم بالليل راح له في المكان اللي هو سهران فيه ومسك النضاره وكسرها قدامه ونزل فيه طحنه هو الرجاله اللي معاه. وفي نفس الوقت بنشوف مهرجة في الاسم عشان يبلغ عن اللي اتسرق من بيته، وقعد قدام الضابط وبكل هدوء حكى له كل حاجه بالتفصيل الممل، بدايه من ساعه ما خرج من الصالون لحد ما وصل بيته وقال عشان شنطته. ومن بعدها ما شافش النور تاني لان في 3 ملثمين هجموا عليه واللي هم كانوا دخلوا بيته من قبل ما يوصل اساسا. وفي عز ما الضابط مندمج وبيسمع له قال له مهرجة ضربوني وسرقوا لكشمي. فالضابط اتأثر جدا وسأله عن لكشمي اذا كانت ذهب، فقال له لا. طب فلوس؟ قال له لا. يخرب بيتك تكونش لكشمي دي مراتك؟ قال له لا دي اتوفت من سنين. حار اسود تكون بنتك؟ قال له لا دي بايته برا البيت. فالظابط قال له انت روشت امي، امال ايه لكشمي دي؟ فقال له سله زباله. فالظابط جاله صدمه عصبيه وقال له انت جاي الاسم وعامل لي قلبان وافتح محضر وعايز احقق، وده كله عشان سله زباله؟ ونزل فوق تريك دريب وفين ما يوجعك. والمسكين كالعاده كل اللي عليه لكشمي ولانه متعود يثبت في حاجه فثبت المره دي بقميص الظابط وقطعه. فالظابط هج عليه اكتر ونزل فيه طحن، اما هو فشاف له حديده وقفش فيها والاسم كله اتقلب عليه ومفكرينه مجنون، والكل تبت فيه برضه عشان يخرجوه، وهو بكل هدوء يقول لهم يا ريت تدوروا لي على لكشمي ولان برضه محدش قادر عليه. فشد الحديده من الجدار اللي خدت السقف ونزلت. وقتها الاسم كله بيطلع يجري بره، وده لان التعبان خرج من الزباله اللي كانت موجوده، لحد ما يتفاجئوا ان هو اللي خارج لهم بالتعبان وماسكه بايده، لحد ما بيوصل المأمور وبيلاقي الاسم مقلوب. فقال لهم ايه يا جدعان هو احنا دخلنا حرب ولا ايه؟ وهنا بيظهر له مهرجة فبيقعد مع الظابط وبيحكي له برضه القصه بالتفصيل الممل، لدرجه ان اللي في الاسم كلهم اتخانقوا منه لانه كل ما يشوف وش حد بيحكي له القصه وبالتفصيل. فالمأمور قال له انت شايف العداله واخده مجراها قوي، فانت بقى جاي تبلغ عن سله زباله؟ واداله فلوس وقال له اطلع اشتري لك واحده جديده، بس هو برضه رفض ياخد الفلوس وقال لهم انا عايز لكشمي. ولسه المأمور هيتعصب عليه هو كمان، فقال له ان لكشمي دي مش مجرد سله زباله، ده هي اللي انقذت حياه بنتي، وده لانها مصنوعه من الحديد، ولما انهار البيت سقطت على بنته وغطتها وترجاه بحرقه ان يجيب له لكشمي.
لان بنته اول ما ترجع هتساله عليها. فالظابط قال له ما هو مفيش حل تاني، يا اما انت مجنون يا اما اللي سرقوها مجانين. وشالوا الاسم كله هلا بلا ورموه بره، وقال له خطوه واحده بس قدامها فرتكك بالرصاص، ابوك على ابو اللي بتشربوه. فمهرجة بياخد نفسه وبيمشي. فالمأمور قضاها فزلك على الظباط وهو بيقول لهم يا شويه اغبياء، ده مفيش اكتر من السلاح عندنا في الاسم، ولو واحد منكم فكر بس يعمل اللي عملته كان مشي من بدري. واثناء ما هو بيخطب فيهم ومفزوع قوي لا اللي داخل عليهم تاني. فالظابط اتصدم من اصراره وما يعرفش انه واقف قدام اكتر واحد بيصر على حقه حتى لو هيكلفه عمره كله، وحتى لو حقه ده كان تافه. والمفاجاه ان ادى للظابط 40,000 روبيه مقابل انه يجيب له لاكشيمي، ولو جابها له فعلا هيدوله نص مليون. فالكل بقى هيتجنن، نص مليون ايه لسله زباله اللي ما تسواش 100 جنيه. اما الظابط ففرقع له على وشه لانه اعتبرها رشوه ويا ريتها في الديره ده قدام الكل. ولكن الفلوس في النهايه بتحرك العفريت، وبالفعل راحوا بيته عشان يفهموا ايه قصته بالظبط، وهناك لسه رايح يحكي لهم القصه من جديد. فالظابط قال له ابوس ايدك ما تفتحش بقك تاني يا راجل، ابوس ايديك حل عن دماغي. بس هو برضه ما حلش عنه الا برساله بنته اللي غمته، لانها في الرساله سالته عن لاكشيمي وطلبت منه يصورها لها. اما الشرطه فبقت متاكده ان الراجل ده مخبي حاجه وان القصه مش في سله الزباله، وخصوصا بعد ما لقوا في حسابه 1,500,000. وعشان كده المأمور بياخده على جنب وبيحاول يستدرجه في الكلام عشان يعرف منه ايه نوعيه الحاجه اللي اتسرقت. ولكن مهرجة بيصدمه المره التانيه وبيقول له بلاش دماغك تروح لبعيد، انا كل اللي عايزه لاكشيمي وهديك بدل نص مليون 700,000، المهم ترجعها قبل ما بنتي ترجع. فالمأمور اتصدم من الرقم. وفي مكان تاني بنشوف طور اسمه سيلفام، وده هجام وقتال قتله وما يحلاش اكله والشاور بتاعه الا في البيت اللي بيسرقه. وبعد ما بيلم بكل ما غلى ثمنه وخف وزنه، لو في واحده حلوه في البيت بيخلي الراجل بتاعه يغتصبها اثناء ما هو بيطفح الاكل اللي طبخوله، وبعدها بيولع لهم في البيت وبيمشي. والمفاجاه الاغرب انه بيرجع لبيته كانه الحمل الوديع، وبيقابل زوجته وبنته امو بكل حب وحنيه وكانه بني ادم تاني خالص. وبنعرف وقتها انه بيعشق بنته لدرجه الجنون وبيديها كل الهدايا الخفيفه اللي بيسرقها. والمفاجاه ان احنا بنشوف لاكشيمي موجوده في بيته. اما الشرطه فبدات تقلب الدنيا عشان يجيبوا له نفس السله، ما هو الموضوع مش بسيط، ده 700,000. اما هو فبقى نايم لهم في الاسم لحد ما لاكشيمي ترجع له، وبقى الاسم كله مستقفينه على الاخر، واللي رايح واللي جاي يناديله يا مزبله، وفطارهم وغداهم وعشاهم وسجايرهم على حسابه. اما هو فبيرد عليهم بكل هدوء وادب انا مش مزبله، انا اسمي مهرجة. وبقى اللي رايح واللي جاي في الاسم يلطش فيه وشغلوه مرمطون عندهم. وفضلت الحياه ماشيه على كده لمده كام يوم. مهرجة نايم لهم في الاسم، وسيلفان مقضاها اغتصابات وقتل، وبيرجع البيت وبيتعامل مع بنته بكل طيبه وحنيه، وهو بيعالج لها الجرح اللي موجود في ظهرها. لحد ما في يوم العسكري بيتخانق في محل ادوات المنزليه عشان يشوف له السله دي باي طريقه، ووقتها هناك بيتقابل مع مخبر قديم اسمه نالا، وبيعرف من العسكري ان المأمور عايز نفس سله الزباله اللي موجوده في الصوره، وكلمه المأمور وطلب منه يجيب له واحده شبهها مستعمله. وفي نفس الوقت بنشوف المسكين قاعد في القسم، ووقتها الظابط بينده له فبيروح له، والمفاجاه انه بيديله بالقلم وهو بيقول له انت ايه اللي دخلك هنا. فبيرجع المسكين يقعد مكانه تاني وهو مكسور. وفي نفس الوقت بيدخل صاحب مركز صيانه السيارات عشان يبلغ عن اختفاء دانا، وبعدها بيروح يقعد جنب مهرجة، واللي اول ما شاف الصوره في ايده اتفاجئ وبدا يفتكر اللي حصل معاه، وان في الليله السوداء اللي اتهجموا عليه فيها بعد ما فاق شاف ورقه مكتوب عليها اسم محل. فعلى طول بيروح للمكان، وهناك اتقابل مع جودزيلا وعرف منه ان هو اتسرق. فسأله عن الراجل اللي سرقه، ولكنه بيتعصب عليه وبيشتمه وبيطرده. ولكنه قبل ما بيخرج بيوصل دنا وبيكسر النضاره قدامه. وقتها بنعرف انه كان موجود وقتها، ومن الحوار اللي دار بينهم عرف ان هو الحرامي، وعشان كده بعد ما خرج فضل ماشي وراه. وقتها دنا بيحس بيه فبيكلم رجالته وبيدخلوه في مكان ضلمه، وهناك بيعدموه العافيه. ولكن مهرجة مش سهل زي ما احنا عارفين، وقبل ما يفكروا يقطعوا ايديه كان هو اللي مقطعهم وعمل منهم كفته حرفيا. بس قبل ما بيقتل دانا سألوا عن الاتنين اللي كانوا معاه، فقالوا ان في واحد منهم شغال في مركز الشرطه في منطقته، وبعد ما بياخد منه المعلومه بيقطع رقبته. وهو بيقول له انه مش هيسيبهم لحد ما يقطع رقابهم كلهم، ولانه كان جرح واحد من اللي اتهجموا عليه في ظهره، فبقى اي حد يقابله يحسس على ظهره وهو بيتكلم معاه. وعمل نفسه ان هو بيواسي الراجل، وسأله اذا كان الشخص ده ليه اي علاقه بحد هنا موجود في القسم. فقال له انه ما يعرفش حد هنا، وان الحيوان ده هو اللي كان بيتردد كتير هنا. فمهرجة بيسيب الراجل وبيبدا يراقب كل الموجودين في القسم على اساس انه يلاقي اي علامه، ولكن العسكري خد باله انه بيراقبه وهو بيقلع، فبيصب عليه كالعاده. بس كل ده ولا فارق معاه، اهم حاجه لاكشيمي. وبيبدا يشطب على الاسم اللي اتاكد انه مش هو. اما المخبر نالا فبياخد العسكري زميله وبيوديه لصنايعي محترف عشان يعمل له سله زباله شبه لاكشيمي. وبالفعل الصنايعي قال له انه هيعملها، وقال له تعالى استلمها بعد يومين. اما سيلفان ففي عيد ميلاد بنته بياخدها وبياخد زوجته على محل الذهب عشان يشتري لبنته اجمل سلسله ذهب. وبنشوف قد ايه سعادته لما كانت بنته فرحانه بالسلسله، بس المحل قال له انها مش متوفره وهيستلمها بعد يومين. ولكن زوجته بتعترض على السلسله لانها غاليه، بس هو قال لها ما تقلقيش
اهم حاجه عندي سعاده امه، وبالفعل بيشتريها لها وبيرجعوا البيت وهو واخدها في حضنه. فزوجته قالت له ليه التكلفه دي كلها، ما نعيش على قدنا. فقال لها انا ما يلزمنيش حاجه في الدنيا ده الا سعاده بنتي، وكل اللي بتحلم بيه لازم اجيبه لها. فقالت له انت ايه الثقه اللي انت بتتكلم بيها دي؟ انت ليه محسسنا ان احنا عندنا بنك وما تعرفش انه حرامي وقتل قتله؟ وبدأ الصنايعي يشتغل هو كمان، وبالفعل طلع نفس الشكل اللي طلبوه منه. وفي يوم عيد ميلاد قامه بيروح سيلفام عشان يستلم السلسله، وبيستلمها وهو طاير من السعاده. ووقتها بتتصل عليه زوجته عشان تطمن اذا كان جابها، وطلبت منه يخف دانه عشان هيجي لهم ضيوف كتير. وفي نفس الوقت زوجته بدأت تدعي المنطقه كلها بعد ما زوجها طمنها ان الخير كتير. اما هو فسمع كلامها وراح يحلق، والمفاجأة إن بيدخل نفس المحل اللي موجود فيه مهرجة. ووقتها بنتفاجئ إن مهرجة في شبابه، وده معناه إن سيلفام قصته كلها بدأت في الماضي أيام ما كان مهرجة لسه شباب، وكانت بنته وزوجته لسه موجودين. لأنه أول ما قعد قدام مهرجة وكعادة أي حلاق قعد يدردش ويجيب في القديم والجديد، وسأله إذا كان عنده حفلة في البيت. ولأن سيلفام حرام ومش سهل فقال له لا ما تقلقش، ده أنا سمعتك كنت بتتكلم في التليفون. فسيلفام قال له أيوة عيد ميلاد بنتي. فضحك وقال له وأنا كمان عندي بنت، وسأله عن اسم بنته. فسيلفام اتعصب عليه وهو بيقول له انت هتطلع لي بطاقه ولا ايه؟ ولما جه يحلاله بالمكنه بطاريتها بتفضى، فلسه مهرجة يحلاله بالمقص. فقال له لا انا مش فاضيلك، روح هات بطاريه. واول ما بيخرج سيلفام بيجي له تليفون بالحرام زميله، وقال له ان المسروقات اللي سرقوها اتنشرت في الجريده. فسيلفام هو كمان بيتاكد من الخبر من الجريده اللي كانت موجوده في المحل، وبدا يطمن صاحبه ان ده تهويش من الحكومه. ولكن المفاجاه انه يا دوبك قفل مع صاحبه وبيلف لقى مهرجة واقف له في وشه وعمال يبص كمان للجريده اللي في ايده. فسيلفان بدا يقلق منه لانه شك انه سمع المكالمه اللي بينه وبين زميله. اما مهرجة ما تصرفش اي تصرف غريب، ولما خلص حلقه اداله بقشيش، بس مهرجة رفض ياخده. فخرج من عنده وهو مش مطمن له، ورجع البيت وهو قلقان وقاعد في اوضه لوحده، لدرجه ان مراته حست بيه وشكت انه قلقان من حاجه، بس هو طمنها وانه تعبان بس من السواقه، ولانه زوجته واضح انها بتحبه ففضلت جنبه لحد ما فرفشته. ولكن للاسف ما لحقش يفرح لان في نفس الوقت صاحبه بيجيله وبدا يحكي له عن الحلاق اللي ممكن يكون سمع المكالمه اللي دارت بينهم، وعشان كده بيقرروا ان هم يخلصوا عليه. وفي نفس الوقت مراته بتنادى عليه وبتقول انها مش لاقيه السلسله، وفعلا قلبوا المكان كله ما لقوهاش، وده لانه كان نسيها عند مهرجة، ولانه متاكد ان سيلفام هو اللي نسيها. فصعب عليه، وخصوصا النهارده عيد ميلاد بنته، وعشان كده بيروح له بنفسه يديها له. اما هو لما افتكر انه ينساها عنده قلبه وقع، وفي نفس اللحظه اللي بيوصل فيها مهرجة عنده بتكون الشرطه داخله وراه. فسيلفام على طول بيتاكد ان هو اللي بلغ عنهم، وهو اساسا مسكين ولا يعرف اي حاجه، وركن في جنب اول ما شاف الشرطه داخله عنده، واللي نزلوا فيه ضرب قدام الدنيا كلها. فمراته اول ما شافت جوزها بينضرب راحت له بسرعه، وهي بتحاول تمنع الشرطه عنه لحد ما الشرطه بتصدمها بالحقيقه المره، وهم بيقولوا لها انه رمل واغتصب وقتل ستات كتير. فبقت الزوجه واقفه مصدومه وبدات تكلم جوزها وهي منهاره من العياط، وهي بتقول له معقول مش عارفه حبيبي، قول انك بريء وراجل محترم. وهو واقف يبص لها ومش قادر ينطق، ولانه صاحبه اتهور ورفع السلاح على الشرطه فبدا هو يهدي صاحبه، وهو بيقول له خلاص كده احنا انتهينا، فبلاش تودي نفسك في داهيه اكتر من كده. وقتها مراته بتتصدم وبتتاكد ان هو فعلا كده، لدرجه انها بقت خايفه على نفسها وبنتها منه. وفي النهايه صاحبه بيتقتل وهو اللي بيتقبض عليه. فمراته بتقعد على الارض وهي منهاره من الصدمه، اما بنته فبتكون منهاره على ابوها، واللي ساعه ما شاف دموعها اتجنن وترجى الشرطه انه يتكلم مع بنته لاخر مره، ولكن الشرطه بترفض. اما زوجته فبتنهار من الصدمه وهي بتقول للشرطه خدوه في داهيه بعيد عني، ده انا قطعت علاقتي بعيلتي واتجوزتك، فازاي تخدعني وتعمل فيا كده واهنتني قدام الدنيا كلها ودمرت حياتي، هروح لمين دلوقتي؟ اما هو اثناء ما خارج مع الشرطه قعد يبص المهرجة بعيون كلها شر، لانه بقى حاسس ان ولا دمر له حياته. وبنرجع تاني للوقت الحاضر وبنشوف المأمور بيستلم سلة الزبالة اللي شبه لاكشيمي بالظبط، وبيكون طاير من السعادة لأنه هيقفش المكافأة، وبيطلب من المخبر إن هم يكسروها ويوسخوها عشان تبقى تبكى لاكشيمي. وبعد ما لاكشيمي بقت معاهم فدلوقتي محتاجين الحرامي اللي سرقها، وعشان كده المأمور بيرن على كل الحرامية اللي تبعه عشان يعملوا نفسهم ان هم اللي سرقوها. ولكن المفاجأة ان كل الحرامية بترفض ان هم يسلموا نفسهم في حاجة تافهة زي دي، لا بجد ونعم الحرامية. ومن عصبية المأمور حرق علبة سجاير، فالمخبرين اللي معاه خدوا بالهم، فحكى لهم ان هم عشان ياخدوا الفلوس لازم يلاقوا حرامي بأي طريقة. وللأسف كل اللي كلمهم رفضوا يسلموا نفسهم، وطلب منهم يجيبوا له حرامي بأي طريقة وانه مستعد يدفع له 50,000. وقتها المخبر نلا بيريل وبيقول لهم انا اللي هسلم نفسي طالما فيها 50,000، وبدأ يقنع المأمور كمان إن هيقدر يمثل الدور قدام مهرجة. وعلى طول المأمور بيكلم اسم الشرطة وبيسأله عن مهرجة، فقال له ده بايت هنا يا ريس، ده بيجي قبلنا كلنا وبيمشي بعدنا. فطلب من ضابط النبطشية يقعدوا قدامه ويحكي له قصة من جديد عشان يسمع القصة لنال ويقدر يعيش اللحظة ويسبق الدور.
وخصوصا ان مهرجة بيحكي كل حاجة بالتفصيل الممل. ولكن المفاجأة ان المخبر نالا بيتنح اول ما بيسمع القصة من مهرجة، وده لان المفاجأة وان في نفس اليوم اللي رجع جوتي فيه من المعسكر ويا دوبك دخلت البيت وهي مبسوطة ولسه هتغير هدومها، لقت الحيوان اللي قاعد لها في الدولاب وطلع انه دانا. واول ما خدت بالها ولسه هتصوت فلقت اللي بيكتم نفسها وطلع ان هو نفسه المخبر. ولما حاولت تدافع عن نفسها وتهرب منهم قابلها البغل التالت وضربها على دماغها، وكان هو نفسه سيلفام واللي طلع من السجن بعد 13 سنة وراح لمهرجة عشان ينتقم منه. ولكن من سوء حظ مهرجة قابل بنته وفضل الحيوان يضرب فيها بدون رحمة. وبعد ما قطعت النفس طلب المخبر من سيلفام انه يغتصبها، فقال له عيش حياتك. وللأسف الحيوان ده بيغتصبها مرتين. اما دانا فاللي هيستغرب من وجوده، لا ما تستغربش يا صاحبي، لانه كان موجود بنضاره الراجل اللي سرقها، وده معناه ان مهرجة لما راح وراه وقطع رقبته كان قطع رقبته لانهم اغتصبوا بنته، وما كانش اساسا بيبلغ عن سله الزباله، ده كان عايز يعرف مين اللي اقتحم بيته واغتصب بنته. وفضلوا منتظرينه كتير في البيت بالرغم انه منضبط في موعده جدا، ولكنه اتاخر المره دي بس لانه كان رايح يجيب الكوتش لبنته. لما عرف انها جايه في نفس اليوم ففضل يلف على المحلات كلها عشان يجيب لها اللي هي عايزاه. وبعد ما الحيوان المخبر اغتصب البنت مرتين دخل دانا عشان يقتلها، ولكن سيلفان بيرفض وقال لهم يلا بينا نمشي. فدان بيستغرب ردة فعله لانه عاش فتره سجنه كلها عايز ينتقم منه، ودلوقتي رفض يقتل بنته وخدهم كلهم وخرجوا. اما الحيوان ده فبيتوه في عالم تاني وما بقاش مركز خالص مع المأمور، وهو بيقوله لازم تغير في القصه شويه عشان ما يشكش فينا. اما هو فحب يخلع بصنعه لطافه، وان اصحابه هيتريقوا عليه لما يعرفوا انه حرامي سله زباله. فالظابط اتعصب عليه وقال احنا هنهزر، فاضطر يوافق عشان ما يعصبش الظابط عليه اكتر من كده، واتهرب منه وقال له انه هيكلم زوجته. وهو اساسا بيرن على سيلفام وبيقول ان صاحب الصالون عمل بلاغ عن سله الزباله اللي اتسرقت منه، وانه للاسف مضطر يلعب دور الحرامي. فسيلفام قال له اهم حاجه ما يعرفوش ان احنا اللي عملنا كده، واتصل بدانا هو اللي يحل لك الموضوع. فقال له انه دانا مختفي بقاله 3 ايام وللاسف مش عارف يوصل له، وما يعرفوش ان رقبته اتقطعت، وقفلوا مع بعض وهما الاتنين هيموتوا من الرعب ومش عارفين يعملوا ايه. ولان المخبر فكر يهرب ولكن المأمور بيفاجئه وامر انه يبات عنده لحد تاني يوم الصبح ويروحوا سوا عشان يمثلوا الجريمه قدام مهرجة، ولكنه ما قدرش ينام من الخوف والتفكير وفضل طول الليل يفرج. وبنرجع لليله الجريمه من تاني، وبعد ما مهرجة لقى اخيرا الجزمه لبنته، بس المفاجأة لما رجع لقى البيت مفتوح ففكر ان جوتي هي اللي سابته، واثناء ما هو بيكلمها وبيفرحها بالجزمه اللي جابها لها اتفاجئ باللي بتنادى عليه. واول ما شافها اتصدم وخدها وطلع بيها بسرعه على المستشفى، وكان وقتها قلبه هينخلع من مكانه من الخوف عليها. وفضل قاعد جنبها في المستشفى لحد ما اخيرا ربنا كرمها وفاقت، وسالته عن الحيوانات اللي عملوا فيها كده وليه اساسا عملوا فيها كده وكان ذنبها ايه. ومهرجة كل اللي بيعمله انه منهار ومش قادر ينطق، وقالت له وهي منهارة انت عمرك ما رفضت لي طلب قبل كده، وطلبت منه انها تقابل اللي عمل فيها كده. فالله حاضر وهو منهار. وتاني يوم الصبح المأمور بياخد المخبر ومعاهم سلة الزبالة اللي عملوها عشان يمثلوا الجريمة، والغريب ان مهرجة خدها من غير ما يتكلم ولا كلمة، وبدأ الحيوان يمثل جريمة السرقة زي ما هم عملوا بالظبط اساسا. وفي اللحظة دي بيفتكر كلام بنته وان كان في واحد من الثلاثة اللي اتهجموا عليها كان موجود خربوش في ظهره، واثناء ما الحيوان بيقول له سامحني اني سرقت سلة الزبالة مهرجة بيحضنه وسط ذهول من الجميع. وبيتصدم مهرجة اول ما بيحسس على ظهره وبيتأكد ان هو، فالمأمور هنا بيتدخل وقال له ادي يا عم سلة الزبالة وادي الحرامي قدامك، ادينا بقى الفلوس عشان نمشي. فمهرجة قال له الفلوس موجودة بس ممكن تسيبنا معاه شوية. واول ما ساله انت عندك كام سنة، واول ما عرف ان عنده 54 سنة قال له مش غلط اللي انت عملته ده، وفضل يردد له في جملتين كده مؤلم وارجوك تسيبني. اما التاني كان حيوان ومش فاهم قصده وقعد يضحك له وهو بيقول له سامحني. وبعدها بيرجع لهم المأمور من تاني وبيسأل مهرجة عايزني اعمل لك فيه ايه، ولكن المفاجأة ان مهرجة صدمه وقال له سامحه وسيبه. فقال له لا ده انت اكيد بتهرج بعد ما صرفت كل الفلوس دي وعايز تسامحه. وقال له انت متأكد حتى لو هو اللي اغتصب بنتك؟ وقتها بيتصدم مهرجة بعد ما انكشف سره اللي كان مخبيه. اما الحيوان التاني اتصدم هو عارف منين، وطلع ان هم اثناء ما كانوا بيدوروا ورا مهرجة شافوا في نفس المكان اللي اتقطعت فيه رقبة دان لقوا تليفون المخبر، ولما بحثوا في الموضوع اكتر اتصدم ان هو الحيوان اللي اغتصبها ومسك البلطة واداها لمهرجة وقال له عاوزك تقطعه لي حتت دلوقتي. وطبعا مهرجة ما يتوصاش بعد الحيوان ده ما كسر بنته ومسكه بالفعل وقطعه بالبلطة. وبنعرف ان المأمور سمح له يعمل كده لانه لو اللي حصل ده حصل لبنته كان هيعمل فيه اكتر من كده. وبعد ما بيخلص على الحيوان ده بيعرف من الشرطة مين هو الرجل الثالث، ولان سيلفام كهربائي فراح له في الموقع اللي هو شغال فيه. ولكن المفاجأة ان مهرجة اول ما شافه قدامه اتصدم لانه اتفاجئ ان هو نفس الراجل اللي قبله من 13 سنة واتقبض عليه في عيد ميلاد بنته قدامه. ومن كتر ما هو مش مصدق اللي بيحصل فضل سيلفام يضرب فيه لحد ما كان هيموته، وهو بيقول له مش فاكرني وبسببك رحت السجن واتدمرت حياتي وخسرت كمان مراتي وبنتي، وان كنت نسيت ده كله فانا ما نسيتش، وفي السجن عشت عشان انتقم منك وعشان كده انتقمت منك في بنتك. ولكن مهرجة بعد ما حس انه خلاص بيموت بدأ يدافع عن نفسه من تاني
وفضل يضرب في رجله لحد ما كسحه، وبعد ده كله قعد وشربه ميه كمان. وبعد ما بيهدى سيلفان بيقول انا متعود على الالم، ولكن الالم اللي خدته في بنتك هيفضل ملحق العمر كله. اما مهرجة فبيفضل يبص له وهو ساكت، وغصب عنه كمان دموعه بتنزل لحد ما بتوصل بنته زي ما وعدها انها تقابل المسؤول عن اللي حصل لها. وفي الاول بيكون عاوز ياخدها ويمشي، ولكن البنت بتصر انها تروح له وتتكلم معاه، ولانه ما بيكسرلهاش كلمه فبياخدها له. وهناك بتطلب من ابوها يسيبهم لوحدهم، فبيسمع كلامها وبيخرج. وقتها البنت قعدت تبص له باحتقار، وقالت له البنت كنت متوقعه اجي هنا عشان اشوف قدامي اكتر شخص حقير في العالم. وطلعت له الذهب ورمته له، وهي بتقول له مش ده اللي كنت جاي عشان تاخده؟ اشبع بيه، واوعك تكون مفكر انك هزمتني باللي عملته فيا. لا، ده انا هقف على رجلي من تاني وهكون اقوى من الاول. ولو عندك بنت زيي فروح واسالها قد ايه كميه الكلاب القذره اللي بنشوفها كل يوم زيك كده. فقال لها لو اعرف انك هتتكلمي كتير كده كنت خلصت عليك وقتها. فقالت له بالعكس، ده انا اللي رحمتك، لو انا ما كنتش جيت لك دلوقتي كان والدي هيقتلك. واي نعم انت ما رحمتنيش، بس انا رحمتك وانقذت حياتك. وبعدها بتنادى على ابوها عشان ياخدها، ولكن بمجرد ما بتخرج بيتفاجئ ان موجود في وسط الدهب سلسله بنته واللي كان جايبها لها في عيد ميلادها. فاتصدم اول ما شاف السلسله، وهو بيفتكر ان جيرانه قالوا له ان في واحد راح لبيته مع زوجته وبنته، واللي هو بيكون مهرجة وبنته ومراته، وراح عشان يديها السلسله اللي جوزها نساها معاه بعد ما هو اتقبض عليه قدامه. ولان زوجته رفضت تاخد السلسله لانها عارفه انها جايه بالدم والاغتصاب، فزوجة مهرجة طلبت منه يشتري لبنتها هديه من محل الالعاب اللي قصادهم. وطلع انه ما كانش بيشتري الهديه لبنته، ده كان بيشتريها لبنت سيلفان. ووقتها للاسف بتحصل الحادثه، ومن حسن الحظ ان في طفله واحده هي اللي تنجو من الحادثه. بس بعد كده سمعوا انها ماتت، ولكن في نفس الوقت بيشوف الجرح اللي موجود في ظهرها، واللي هو نفس الجرح اللي كان موجود في ظهر بنته. فانهار من الصدمه وهو بينادى على بنته. فاول ما مهرجة خد باله خدها ومشي بسرعه ورجع له لوحده من تاني. فقعد سيلفان يترجاه وهو منهار من العياط ويقول له اذا كانت هي بنته. اما مهرجة فبيبص له والدمع في عينه، وبيفتكر لحظه الحادثه عشان يتفاجئ ان الطفله اللي نجت هي امو بنت سيلفان مش مهرجة. فاخدها وقرر انه يربيها كانها بنته. وبعدها بيزق سيلفان وبيسيبه يمشي، ولكنه ما بيستسلمش وبيفضل يزحف وهو بينادي على بنته باعلى صوته، وهو بيبص عليها من فوق وهو منهار من الصدمه وبالحزن بعد ما اتفاجئ انه دمر بايده اغلى حاجه في حياته، وهي للاسف بنته، وانها كمان بتحتقره وهتعيش حياتها بعيد عنه. ولكن هي دي عداله ربنا، انه داء من نفس الكاس اللي دواءه للناس، لا وكمان دواءه لنفسه بنفسه. وفي النهايه بيموت الظلم بعد حرقه قلبه على بنته، وبتعيش بنته في امان مع الراجل اللي رباها وما تعرفش غير ان ابوها. وبكده بتخلص قصتنا، واتمنى في النهايه تكون عجبتكم، وانتظرونا في قصه جديده ان شاء الله. سلام.